هنتعلم اليوم كيف طريقة عمل البربارة. البربارة من أحد مكوناتها الرئيسية هو القمح. القمح هو أحد المكونات الرئيسية للبربارة. وعشان نعمل بربارة بتحتاج كيلو. طبعا من الكيلو ممكن تستخدم نص كيلو اللي هو احنا حطينا هنا 4 كاسات قمح مبشور، وحطينا كل كاسة بنحط عليها 3 كاسات مية، وبيتم نقعها لمدة يومين. هنفصل ونشوفها بعد يومين كيف بكون الوضع. طبعا بعد يومين لقينا الحبة تبعت حبة القمح طبعا صارت طرية. هلا حنشغلها على النار لمدة تقريبا نص ساعة. بعدين حنضيف عليها اللي هو ينسون، عنا معلقتين ينسون. حنضيف قرفة برضو، كمان ضفنا قرفة معلقة ونص كبيرة. وهلا بيديها بنضل بعد ما تجهز حنضيف اللي هي المكسرات. هي عبارة عن عين جمل. بعدين حنضيف اللي هو الفستق الحلبي. طبعا انت بتختار اللي بدك اياه من مكسرات. في عندك اللوز المقشر، وفي عندك اللي هو اهم حاجة برضو اللي هو الزبيب. عندنا زبيب يكون مجفف، بنضافه كلياتهم على الخلطة هذه. هلا بعد ربع ساعة من على النار نلاحظ ان القمح بدأ يستوي، وحنضيف المكونات التانية اللي هي المكسرات. حنضيف اللي هو عين الجمل. طبعا بتضيف الكمية اللي انت بتلاقيها مناسبة. احنا هنا ضفنا حوالي 400 جرام من عين الجمل، وضفنا كمان حنضيف اللي هو 200 جرام من اللوز المقشر، وحنضيف اللي هو 100 جرام اللي هو فستق حلبي. حنجيب 100 جرام تانية، وبضل عنا الزبيب حنضيفه برضو. حنخلط كل المكونات مع بعض. حنلاقيها بدأت تتسبك الخلطة بربارة. طبعا حنجيب كمان وقية اللي هي حنضيف عليها اللي هي وقية الفستق الحلبي اللي ضايلة. وحنضيف الزبيب. انا هخلي الزبيب لاخر مرحلة على اساس انه هطلع منها شوية بدون زبيب. طبعا ضفنا حوالي 400 جرام عسل. يعني انت لو شفتي هنا كويس. هنحرك شوف كيف الطعم بيصير، حلاوتها كويسة ولا لا. يعني اللي حابب تضيف ممكن تضيف كمان. ضفنا كمان 200 جرام تقريبا عسل، صار حوالي 600 جرام. ودي شكل البربارة بعد تقريبا ساعة و10 دقايق على النار. تقريبا صارت متسبكة مع بعض كده كويس. وطبعا انتوا شايفين كيف حبات البربارة القمح واللوز والجوز والفستق مبين، وايه كمان يعني والزبيب. طبعا الكمية طلعت قليلة، يعني مفترض نحط كمان بالزيادة هاي الزبيب، حبات الزبيب. طبعا مفترض نحط كمية أكتر اللي هي تقريبا
400 نص كيلو أو 400 جرام. طبعا كده تمام. حط النار عليها عشان تتسبك مع بعض. ضربناها في الميكسر في الهاند ميكسر وصار شكلها بالشكل ده.